عبر من بيت المكان مسافة تقريبا هيك هسه لا بس ده من بيت المكان شوي شوي يمشي. هاي الطلاب، انا ادري هاي الطلاب من بيتنا. يلا انا راح اقويك بالحوش ويا جهال. هذا بيت هو وينه؟ هو هذا الواقف لابس تراب سودي خابط هذا، ولا يخلونا الساعة 4 والساعة انا هي والشغله. اريد اشوف يا ابوي هذا خابر خابر عمي. هذه بيده. هذا غاضب. تعال هنا. شنو؟ ايه بعد عن حوشته. هاي صدق يحكي ولا طب بنص الشارع. لا والله زين عنده قلب واقف. هو ما اتسع عمي كيف. هذا زوجه، هذا مبين صراحة زوجه. صراحة عمي ما بيش الله. ياسين.